الو. السلام عليكم. قطع الله يبارك. لا، ما عليكش يخليك، ما عليكش، راه عندي limité، ما عليكش. oui. يخليك، ça va؟ oui، مرحبا، ça va، الله يحفظك، بارك الله فيك، كي داير الامور؟ ça va الحمد لله. فين راك، في الدار ولا؟ انا في الدار، انا نهبط دابا السوق. ايوا مزيان. داكشي اللي كنا خططنا عليه راه الامور راه غادية مزيانه concernant داكشي ديال ولكن هادشي غير المهم راه top secret كما اتفقنا. bien sûr، bien sûr. داكشي ديال التزكية ديال الدائرة 2. راه مهم، صالح الديغوسي راه حكيت عليه باش غادي يتحرك شي شوية مزيان، وحتى شي ناس اخرين وداكشي. دابا غير فوقاش غادي يدوز عندك واحد le noyau بعدا، واحد le noyau فيه واحد 15 ولا 20، فوقاش غيدوز عندك للدار؟ الاثنين. Le lundi؟ Le lundi ان شاء الله غادي يجيو. في l'après-midi؟ غادي يجيو، انا نذكر انا نقول في 10 سبتمبر. غادي يدوز صافي، وغادي يجيو وغادي يقول لك ودي حنا دابا حنا الدائرة 2، بغينا ناخذوا القرار ديالنا وجينا لعندك، الله يعطيك الصحة، الحاجة اللي كنطلبوا منك هي تعطينا التزكية وحنا غادي نعطيوها لمن ما بغينا. صافي مزيان. فهمتيني؟ oui. وما تدخلش معنا في شكون، ما تدخلش معنا وما تفرض عنا حتى واحد. صافي، حنا اللي غادي واللي نفرضوا. واللي حنا اللي غادي نفرضوا عليك. صافي. j'ai compris؟ oui، لا. باش صافي. انت عاوتاني كتخرج كبير فيها. كبير، voilà باش كبير منها. أنا اللي لا، voilà، باش انت حيت انا راه قلت لك انا خصني عاوتاني انت تنقض مع الوجه ديالك. الدايرة قال تقول له ودي بركوا فيا الناس، ما عندي ما ندير، شنو غادي ندير؟ واش نمشي نترشح بشي ولا اخر ما يتبعني حد؟ صافي مزيان. d'accord، مزيان. دابا انت غتمشي بحال بهذا الاتجاه هكا، غادي يجيو غتقول له انت حنايا جينا عندك شنو كاين، انا غادي يجيو عندي يقول لي بغينا نتعشى ونطلب لهم العشاء ولا نطلب لهم سميتو، ويقول لهم راه حنا جينا نتذكروا على المصير ديال الدائره. دابا الله يرضي عليك، حنا جايين نطلبوا التزكيه، ما تفرض علينا، ما تدخل فيها، حنا اللي كنزكي وحنا اللي كنتبعوا، حنا اللي كنديروا الحمله، لا علاقة لك بالدائره 2، حنا جينا نتشاوروا معك كرئيس والله يجعل البركه. صافي، هنا كتبدا المهمة ديالك وهنا كتسالى. j'ai compris؟ صافي. صافي، باش انت غدير لك شي واحد بعدا حتى مع الاخرين دوك شابات وداك الشيء اللي سولوك، ودي راه ما لقيت كاين حتى دابا الا بغيتي نترشح ولكن راه ما غيتبعني حد. حيت هما اللي هما راه بركوا علينا بجوج، راه بركوا عليه هو، بركوا عليه، بركوا عليا انا، بركوا عليه هو، قال نعطي التزكيه وما ريش شغل في من نعطيوها، حنا غنعطيو التزكيه. j'ai compris؟ oui، صافي، باش حتى هذوك اللي سميتو، حتى هذوك les salopards ديال سوق العدنيس باش نقطعوا عليهم حتى هما الطريق، حتى هما باش نضربوا. voilà، انت فهمتي، باش تقطع كاع دوك les salopards كامل، تقطع الطريق وكل شيء غادي يبقى كبير فيها. انا دابا يجي يقول لي والبارح دار ما دار ودينا راه جات القبيلة دار عطيتهم الزكية، ما عرفتش شكون غادي يزكيو فيها، عرفتها لهم هما براسهم فيها، هما اللي غادي يعمروها. voilà، انت d'accord. عاوتاني، voilà، انت ال langage اللي غادي يكون بينك عاوتاني وبين الناس الاخرين ديالك وداك الشيء، كل ما انا جاو عندي القبيلة قالوا لي انت ماشي شغلك، عطينا التزكية حنا المرشح. انت ماشي شغلك، ما يمكنش انا قبيلة مجموعة نقول لهم انا رشيد اخر حاجة كتطيح لي في البال هو اللي عطاو التزكية. صافي، ولا عطاو التزكية راه ما غاديش انا نقول لا للقبيلة، حنا هما اللي كيحكموا. وانت عاوتاني قول لهم ودي انت انا ما كانش عندي رغبة كاع انا نمشي تما كاينه، ولكن راه فرضوا عليا ما عندي ما ندير. واش نمشي بجهة اخرى ما غيتبعني حد. voilà، اذا خدمت هكا صافي top، وغادي نفرعوا ديالهم كاملين كاع دوك القحاب اللي كانوا كيبغيو يشرقوا حتى هما غيتفرقوا، حتى صاحبك، حتى دابا داك صاحبك اللي كنهضروا عليه حتى هو غادي ترد ليه الضربة غير بسبب مع الميت. غدا الا قال لك جيتي ولا ما جيتي، قلت لي انا ما جيت جابتني سميتو، انت جيتي بوحدك انا جابتني القبيلة. انا عندي شرايين القبيلة، اما انت نهار انت راه انت وتبعوك باللون ديالك، اما انا راه هما اللي فرضوا عليا اللون، ها القوة اللي عندي ما عندكش. Oui. لا، غير دابا حنا بغا كنستنقوا دابا غير باش حنا نسدوا الامور اللي هذا الشيء. راه شي دابا مزاوج فيك، راه la discussion اللي كدور بيني وبينك دابا راه ما خصو يسمع حتى شي واحد، الله يرضي عليك. وراه انا لان الا خرجات غادي ناكلوا العصا انا وياك فيها، باش غادي يقولنا راه كتسلاو علينا. راه انا اللي غنوصيك على هذا الشيء، راه انا اللي غادي نقول لك. لا لا والو، انا راه بير بير، انا راه كيسولوني دابا كيقول لي غادي نوضوا العيدي وهو النيت. نوضوا العيدي كنبغي نشوف هذاك الدائرة 2 راه الناس ديالها خدامين فيها، هما اللي غيقول لنا شكون. انا ما كنقول لكم لا العيدي ولا ديك الدائرة 2 ما غينوض فيها حتى شي واحد، انا ما نزكيش فيها كاع، خليها خاوية. هذا هو ال discours اللي كنقول انا اليوم، فهمتي؟ انا لا علاقة لي بديك الدائرة، الا تقدت تبارك الله، ما تقدتش خليها هكا صافي، وخلي الامور تمشي. غير وكان خاص صالح ودوك الاخرين ما يفرشوناش من بعد. لا لا لا، ايوا هضرت انا. ما كتثق فيهم. لا، انا سميتو، انا الاخر ما عنديش فيه الثقة، باش ما نكذبش عليك شوية عند الصبر ما ايوا خلي صالح، الا كان صالح ديالنا هو اللي خصو يخدم هذه القضية هذه. صافي، انا en plus انا شتي ما هضرتش معاه، انا ما هضرتش معاه بحجة انه راه عنده ديك ال formation غادي يمشي من le 9 حتى le 29 ما غاديش يكون. صافي، ولكن انا بيني وبينك ما عنديش فيه الثقة، ولكن صالح. صالح راجل. الا كان بعقلو صالح وكتثق فيه اقول الله يبارك عليك ابا صالح، انا هي بداتنا العهد وبداتنا هادشي، راه انت هو امير السر ديالنا، انا السي محمد دابا. صافي صافي الله يسخر. فهمتي؟ قول لي انت هو امين السر ديالنا، راه ما كانش نثقوا في شي واحد ونهضروا مع هادشي الا انت. وانت جيتي للسي محمد وقال لي جيت عندي للبيرو وقلتي ليه ما قادر نسامحنا فيك لا فراشيد. اذا الامانة اللي عندك اللي قلتي بفمك هي هذه، تصلح هادشي بهذه الطريقة ديالك. صافي صافي الله يسخر. D'accord. صافي donc يلا خويا يكون الخير ان شاء الله، يكون الخير. اذا من هنا انا نعيط عليك يجمعوا داك le noyau يجيو عندي، انا غادي نعيط عليك نقول لك فوقاش، غير ما عرفتش واش غادي نمشي عندي البنات الشباب نمشي نجيبهم، ما عرفتش باش يجيو نهار الحد ولا نهار الاثنين، انا نعيط عليك وصيفطهم ليا. صافي d'accord. شوف ويجي واحد ال noyau كبير، يجيو فيه واحد 15 واحد 20 حتى البشر. صافي داكشي اللي كاين، داكشي كاين باش هذا باش واحد oui voilà بان القبيلة راه وغادي نحاول بانهم غادي نحاول نصيفط لك واحد الخمسة ولا ستة من قرامه، واحد خمسة ولا ستة من دوار درعو، داك ال secteur ديالو واحد خمسة ولا ستة. المهم غادي ولكن ما تبانش انت في الصورة، ولكن ما تبانش الصورة، خلي انت عرفتي ما تبانش الصورة انت اللي كتصيفط. Attention. لا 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 صافي هو اللي كيدير كلشي. Voilà انت غير وريه شنو غيدير ورجع انت اللور خليه يبان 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 هما في الصورة، باش زعما انت راه انت ما فخبرك حتى شي حاجة حتى جابوها هما. صافي d'accord on fait comme ça ان شاء الله. D'accord الله يكون على الخير، الله يحفظك. Alors شوف اليوم التواصل اللي غادي فيه مزيان؟ لا مزيان مزيان، لا لا مزيان. واش سميتو راه عرفتي دابا واحد القضية راه سمعت قبيلة واحد الهضرة راه ما غادي تهرس شوية القضية مزيان. واش داك حفيظ ابراهيم كان قالوا لي كان سكران وجا بقى كيسب الدراري تما ورضوان وضرب دوك الكراسة ديال النهضي وبقى كتغوت. لا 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 انا جيت في الليل وحيت سكران وخرجته من تما كاينه. انا نقول لك ناض رضوان جا لعندو كيقول ليه هو بيع الماتش. رضوان استفزو قال لي انا بيع الماتش وانت شفار. فهمتي؟ بلا ما يبقى كان واش رضوان اجابوا لعند علي، رضوان قالت خاوتو ليه وجيت حتى لعندو خاي عليه شي باش الناس باعوا الماتش، وبقى قالت له يوسف كيقول لي باعوا الماتش. وراه يونس راه غير قال لي يونس راه شنو غادي نطيح انا قلت له لا ما تدخلش ذاك المستوى خليك انت بعيد على هادشي. قال لي جاي كي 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 كيتبوم علينا لا بيع الماتش ما تبيع الماتش. Quand même الاخر قال لي انا بيع الماتش انت شفار، وتعايروا بحال هكذا. قال لي انت شفار، قلت لي بفمك عطاتي لي، قلت لي شديت 5000 درهم من المقاول، واش انت ماشي شفار؟ واش غادي دير؟ انا علاش هذه غادي تاثر؟ لا صافي انا حيت كيحسب لي بانه لحقاش انا المعلومة اللي عطاوني ما قالوا لي راه ابراهيم سكر وجا عند رضوان كان جالس مع الدراري وبدا كيقول له الشفار راه انت هو الشفار انت وبوشكام وكذا وهذه، وقلت سميتو ربما زعما دابا حيت سمعوها الناس غادي يقولوا شوف دابا السي محمد ولا حميد ولا لحقاش دابا اش كيقولوا راه ايتو الزين راه سكروا ابراهيم تسكروا وطلقوه مشى تفرقع على رضوان. هذا هو ايوا نهار السلمي سكر وجا كيعايرني انا تما كاين شكون اللي سكرو؟ مشينا بهذه المنطقة هذا. فهمتي هادشي. جا فلان وجا كيعاير كيقول لهم الملك والشفار والزين، واش عقلت ديك الهضرة والزين والشفار، واش اللي فكرتو؟ واخا الناس عاوتاني تكون كتعبر، جات حاله اللي تعايرت فيها انايا وما دخلتش صافي بيكو عليه الدري سكران صافي قلبوا عليه فهمتي. ولكن شي علاقة زعما باش هادشي باش غادي تاثر على دابا راك عرفتي دابا الفهم دابا ديال الناس، حيت دابا واحد الدراري تيقولوا حشومه عليهم ما كانش عليهم يديروا هادشي، شي وحدين كاع تيقولوا واش هادي هي الطريقة باش غادي يديروا الحملة، واش كيفكروا عباد الله واش كذا. راك عرفتي دابا الفهم ديال الناس دابا ديال الدراري. لا لا ما كاين لا حمله لا زيد كاين. شوف هذاك واش ابراهيم اول سطر كيسكر ولا ما عارفين الناس كيديروا اول سطر اللي كنسكر والله هذيك المهم سير كيسكر واش راه ديما مبلط. لا لا غير حيت الدوز معاهم ويحسبوا عليا بعد الساعة علاقة. ودايوغ انا جيت لقيت تما كاين وطلعت قلت ليه اسكت، وشافوا فيا كنقول ليه سد فمك واسكت اسكت، وركبت وحيدتهم من تما. الناس غير كتهضر باش تهضر وصافي. واخا ايوا المهم يلا خويا تفصلوا حنا على الاتصال، يلا الله يسخر. يلا دابا اللقاء التواصلي غدا ان شاء الله مع 6. غدا ان شاء الله مع 6 صافي. يلا الله يعاونك. يلا خويا.